عمر الواحد فينا يعني سأل نفسه ليه في صفات معينة بيكرهها في نفسه قوي؟ سؤال بيوجع ناس كتير بصراحة. أيوة بالظبط، الحاجات اللي الواحد دايما بيحاول يخبيها أو يعالجها. يعني القلق الزيادة المستمر أو فكرة إرضاء الناس على حساب الكرامة. أو الرغبة الملحة في العزلة وإن الواحد يقفل بابه على نفسه. صح جدا. طب تخيلوا كده لو الحاجات دي ما كانتش أصلا نقط ضعف، لو ما كانتش عيوب ولا تشوهات في الشخصية. تخيلوا لو الحاجات دي كانت في يوم من الأيام قوة خارقة البني آدم اخترعها وهو طفل عشان بس يقدر ينجو ويعيش في بيئة صعبة. الفكرة دي لوحدها يعني كفيلة تقلب موازين علم النفس وتغير نظرة أي بني آدم لنفسه تماما. أنا مبسوط جدا إننا بنفتح الموضوع ده النهاردة. وأنا كمان والله، لأننا لما بنبطل نشوف المشاكل دي كأنها عطل فني فينا أو خلل جيني، ونبدأ نشوفها كاستراتيجيات ذكية جدا عقلنا الباطن طورها وإحنا أطفال ضعاف مش قادرين ندافع عن نفسنا، الإحساس بالخجل واللوم ده بيبدأ يتبخر. بالظبط كده. وقعدتنا دي أو دردشتنا النهاردة مخصصة عشان نغوص في خريطة بتشرح النظرية دي بالتفصيل الممل. إحنا هنتكلم عن كتاب اسمه صدمة بعد الصدمة المعقدة، أو بالإنجليزي Complex PTSD From Surviving to Thriving، للكاتب والمعالج النفسي بيت ووكر. الكتاب ده حرفياً لأي حد بيسمعنا عاش طفولة فيها إهمال عاطفي أو إساءة بيعتبر دليل نجاة. كلمة دليل نجاة دي دقيقة جدا، ده مش مجرد كتاب نظري. أيوة، بس هنا أنا حابة أوضح الصورة أكتر للناس اللي بتسمعنا عشان نبقى كلنا على نفس الخط. دايماً دايماً لما بنسمع كلمة صدمة أو PTSD العقل بيروح تلقائياً لفين؟ لحروب بقى أو حوادث عربيات فظيعة أو كوارث طبيعية. مظبوط، ده المفهوم الشائع للصدمة. طب إيه هو بقى مفهوم الصدمة المعقدة اللي الكاتب بيت بيتكلم عنه ده؟ وإيه اللي بيخلي الضغوط العادية اللي كلنا بنمر بيها في الطفولة تتحول لصدمة معقدة أو CPTSD؟ بصي، التمييز ده هو حجر الأساس في الكتاب كله. الصدمة العادية اللي قلتي عليها زي حادثة أو كارثة بتكون حدث مرعب طبعا، بس ليه بداية ونهاية واضحة خلاص وانتهى. أيوة، يعني موقف وخلص خلاص. بالظبط. لكن الصدمة المعقدة بقى دي بتحصل لما الخطر يكون مستمر، مفيش منه أي مهرب، وتحديدا في مرحلة الطفولة. الطفل هنا بيكون محبوس في بيئة من المفترض إنها مصدر الأمان بتاعه، اللي هي بيته وأهله. بس هي في الحقيقة بتكون مصدر التهديد والرعب ليه. صح جدا. والمفاجأة اللي بيت ووكر بيفجرها هنا، ودي حاجة بتصدم ناس كتير، إن الصدمة المعقدة دي مش شرط أبدا تكون نتيجة ضرب أو عنف جسدي مبرح. دي نقطة خطيرة جدا. يعني مش لازم يكون في أذى بدني عشان نقول في صدمة؟ خالص. الإهمال العاطفي لوحده، يعني بس غياب التعاطف، أو إن الأهل يتجاهلوا مشاعر الطفل تماما، أو الأسوأ يعاقبوه عشان بيعبر عن مشاعره، الحاجات دي كفيلة إنها تدمر الإحساس بالأمان وتخلق صدمة معقدة تعيش مع الإنسان طول عمره. يا خبر! يعني نقدر نشبه الموضوع ده بشخص كان عايش سنين طويلة في منطقة حرب واتعلم إنه ينام وعينه مفتوحة عشان يلحق يهرب لو حصل هجوم، صح؟ تشبيه عبقري، بالظبط كده. والشخص ده لما بيكبر وينقل يعيش في مكان هادي وأمان جدا وما فيهوش أي خطر، جسمه بيكون لسه مبرمج على الحرب دي، فبيفضل يتفزع ويترعش من مجرد صوت قفلة باب العمارة تحت. أيوة، لأن جهازه العصبي لسه معلق في الماضي. وعشان كده الكتاب ده بيقدم رسالة بتطبطب جدا على المتألمين. بيقول لهم المشكلة مش فيكم، العيب مش في شخصيتكم، المشكلة في اللي حصل لكم، في البيئة اللي كبرتوا فيها. واللي المخ اتعلمه يقدر بسهولة يتعلم غيره، صح؟ دي حقيقة علمية. المخ مرن جدا. والتشبيه بتاع قفلة الباب اللي انت قلتيه ده بيوصلنا لأهم وأخطر عرض بيميز الصدمة المعقدة في الكتاب، وهو اللي الكاتب بيسميه الاسترجاع العاطفي أو الإيموشنال فلاش باكس. أيوة، الاسترجاع العاطفي ده محتاجين نقف عنده شوية حلوين، لأن الناس أول ما بتسمع كلمة فلاش باك بتفتكر السينما والأفلام على طول. اللي هو البطل يسرح والشاشة تغبش كده ويشوف مشهد قديم بيتعاد قدام عينه. بالظبط، كأنه شريط فيديو بيتعرض جوه دماغه. بس الكاتب بيقول إن الاسترجاع في الصدمة المعقدة ملوش أي علاقة بالصور دي، صح؟ ملوش علاقة بالصور المرئية خالص. الاسترجاع هنا بيكون للمشاعر بس. يعني فجأة البني آدم يحس برعب ساحق، أو إحساس بالصغر وقلة الحيلة، كأنه رجع طفل خايف وضعيف جدا. ومخاوفه في اللحظة دي مش بتكون متناسبة نهائياً مع الموقف البسيط اللي بيحصل في الحاضر. بالظبط. رد الفعل بيكون مبالغ فيه جدا بالنسبة للموقف الحالي. طب معلش، الموضوع ده محتاج يتفهم من الناحية العلمية أكتر شوية. يعني إيه اللي بيحصل جوه مخ الإنسان في اللحظة دي يخليه يفقد السيطرة على مشاعره بالشكل المرعب ده؟ سؤال مهم. بصي، احنا جوه مخنا في جزء اسمه اللوزة الدماغية، أو الأميجدلا بالإنجليزي. أيوة، جهاز الإنذار بتاع المخ. الله ينور عليكي. اللوزة دي هي جهاز الإنذار. لما الشخص بيتعرض لموقف في الحاضر بيفكره ولو بنسبة 1% بخطر قديم، اللوزة الدماغية دي بتضرب جرس الإنذار فوراً. وبتاخد السيطرة كلها بقى. بتاخد السيطرة بالكامل وبتقفل تماماً الجزء الأمامي من المخ، اللي هو القشرة الجبهية المسؤولة عن المنطق والتفكير العقلاني والكلام ده. العملية دي علمياً بيسموها اختطاف اللوزة الدماغية أو الأميجدلا هايجاكينج. يا سلام، اختطاف، الكلمة نفسها مرعبة. المخ في اللحظة دي ما بيعرفش يفرق بين الماضي والحاضر، صح؟ أبداً ما بيعرفش يفرق.
الكاتب نفسه بيحكي موقف شخصي ليه في الكتاب بيوضح ده جدا. بيقول إن شريكته في مرة رفعت صوتها بس شوية وهي بتتناقش معاه. عادي، نقاش عادي بين أي اتنين. بالظبط. فجأة حس برعب فظيع، كأن في هوا سخن جدا بيطيره ومفيش جواه أي حاجة تسنده، كأنه فاضي من جوه. يا خبر أبيض. وبعدين لما هدي ورجع لمنطقه أدرك إن رد فعله ده ما كانش بسبب شريكته خالص. اللوزة الدماغية بتاعته رجعته لنفس الإحساس المرعب اللي كان بيحسه وهو طفل لما والدته كانت بتغضب وتزعق فيه. ده بيفسر حاجات كتير قوي بصراحة. يعني ده بيفسر ليه ساعات ممكن شخص ينهار أو ينفجر في العياط بسبب إيميل شغل أو تعليق بسيط جدا من حد قريب. أيوة، لأن الموضوع مش الإيميل، الموضوع هو الجرح القديم اللي اتفتح. المشكلة بقى إن اللحظة دي، لحظة الفلاش باك، دايما بيصحبها إحساس قاسي جدا إن الشخص ده سيء أو إن في حاجة غلط. وده اللي الكتاب بيسميه الخجل السام أو التوكسيك شيم. الخجل السام ده تدمير ذاتي حرفيا. أنا فاكرة قصة في الكتاب جابوا سيرة ممثل اسمه ديفيد، شاب ناجح جدا ووسيم جدا، ورغم كل ده كان مقتنع من أعماق قلبه وإحساسه الداخلي إنه قبيح ومقرف. وكان بيحس إنه ما يستحقش يقف قدام الكاميرا أصلا. بالظبط. وده بسبب إن والده وأخوه كانوا دايما بيهينوه ويتريقوا عليه وهو صغير. الخجل السام ده خلاه يتبنى نظرة أهله اللي أذوه، فبقى هو الجلاد بتاع نفسه. أنت لخصتي الفكرة بامتياز. الخجل السام ده نقدر نعتبره الغلاف الخارجي للاسترجاع العاطفي. بمجرد ما جرس الإنذار يضرب جوه المخ، أول فكرة بتنط في دماغ الواحد هي أنا وحش، أنا غبي، أنا استائي كل اللي بيحصل لي ده. كلام بيوجع القلب والله. طب وعشان الطفل الضعيف ده يقدر ينجو من كمية الرعب والخجل دي كلها، بيعمل إيه؟ هنا بقى بيبدأ يطور القوة الخارقة اللي انت اتكلمتي عنها في أول كلامنا. الكاتب بيقسم استراتيجيات البقاء دي لأربع أنواع، أو اللي بيسموهم الفور F's. الفور أفس، أيوة. كل طفل حسب بيئته بيلاقي استجابة معينة من الأربعة دول بتريحه وبتخليه يتجنب الأذى على قد ما يقدر، فبيثبت عليها وتتحول لنمط شخصيته الأساسي لما بيكبر. طب خلينا نفصص الأربع استجابات دول واحدة واحدة كده عشان الناس اللي بتسمعنا تقدر تفهمهم أكتر، ونشوف إزاي بيشتغلوا كقوة خارقة في الطفولة وإزاي للأسف بيتحولوا لسجن لما الإنسان بيكبر. يلا بينا. أول واحدة هي الهجوم أو استجابة الفايت. الفايت دي نقدر نسميها قوة التخويف الخارقة. الطفل هنا بيتعلم إنه لو بقى هو أشرس واحد وأعلى صوت في المكان محدش هيتجرأ ويقدر يأذيه. بيستخدم الغضب والسيطرة كأنهم درع حماية ليه. صح. ولما بيكبر ده بيخلق شخصية ممكن تبان للناس إنها نرجسية أو عصبية جدا، دايما بتهاجم وبتنتقد اللي حواليها، بس من جوه هو بيعمل كده عشان يتجنب الإحساس بالضعف أو الرفض. الاستجابة التانية بقى هي الهروب أو الفلايت. وطبعا دي ما بتبقاش هروب بمعنى الجري في الشارع، دي ممكن نسميها قوة الحركة المستمرة الخارقة. وصف دقيق جدا بصراحة. الطفل هنا بيقرر إنه لو فضل مشغول وبيتحرك طول الوقت الألم مش هيقدر يحصله أو يمسكه. زي اللي بيهرب من ظله كده. الشخص ده لما بيكبر بقى بيكون عامل إزاي؟ بيكون مدمن شغل. الثقافة بتاعتنا بتشجع ده على فكرة. تلاقيه قائمة مهامه ما بتخلصش، بيلعب رياضة بشكل مبالغ فيه جدا ومهووس، وبيهرب للمثالية. هو بيبقى مرعوب من فكرة إنه يقعد في هدوء من غير ما يعمل حاجة، صح؟ بالظبط، لأن الهدوء بالنسبة له معناه إن المشاعر المكتومة والذكريات المؤلمة هتبدأ تطفو على السطح وتخنقه. يا سلام. الاستجابة الثالثة بقى هي التجمد أو الفريز، وأظن دي منتشرة جدا جدا في عصرنا الحالي، وممكن نسميها قوة التخفي الخارقة. الفريز دي استجابة مؤلمة جدا. البني آدم هنا بيقتنع من جواه إنه لو ما بذلش أي مجهود وما بانش وما كانش ليه أي متطلبات أو صوت، الخطر هيتجاهله ومش هيشوفه. ولما بيكبر؟ لما بيكبر الشخص ده بينعزل تماما، بيقفل بابه على نفسه وبيهرب من الواقع بطرق كتير. زي النوم الطويل مثلا؟ النوم الطويل، أحلام اليقظة المستمرة، أو حتى اللي بنشوفه كتير دلوقتي التصفح اللانهائي على السوشيال ميديا أو الدوم سكرولينج. دي بتبقى طريقة المخ عشان يفصل نفسه عن الواقع المؤلم، كأنه أخد بينكو كلي. بنك كلي بالظبط. هو بيطفي نفسه عشان ما يحسش بالألم. نيجي بقى للاستجابة الرابعة والأخيرة، وهي الاسترضاء أو الفونينج. ودي بصراحة محتاجة مننا وقفة طويلة شوية. دي أكتر استجابة بتعمل مشاكل في مجتمعاتنا. أيوة، لأنها بتعمل لبس كبير جدا بالذات في ثقافتنا الشرقية والمصرية. إحنا دايما بنشوف الشخص اللي بيجي على نفسه عشان يرضي اللي حواليه، واللي ما بيرفضش طلب لأي حد مهما كان تعبان، بنسميه شخص جدع ومتربي وأصيل. بنرفع من شأنه جدا ونقول ده ابن حلال ما بيقولش لأ. بالظبط. طب إزاي أي حد بيسمعنا دلوقتي يقدر يفرق بين الجدعنة الحقيقية وكرم الأخلاق وبين إن دي مجرد استجابة صدمة ومحاولة بائسة للبقاء وإرضاء الناس؟ التفرقة هنا جوهرية، ومربط الفرس فيها هو حضور أو غياب الذات. يعني إيه حضور الذات؟ يعني الشخص الجدع بجد بيساعد الناس من مكان جواه فيه قوة واختيار. هو عارف قيمة نفسه كويس ويقدر ببساطة وبدون ذنب يقول لأ لو الطلب ده هيجي على كرامته أو هيستنزف طاقته. لكن في استجابة الفون بقى، في الفون دي بنسميها قوة قراءة الأفكار والدبلوماسية الخارقة. الشخص ده بيكون مرعوب حرفيا من المواجهة ومن إنه ينطق كلمة لأ، لأنه اتربى على إن تعبيره عن أي احتياج ليه معناه الرفض أو العقاب. صح.
فبيقرر يتنازل عن نفسه وعن حدوده تماما عشان يشتري الأمان المزيف ده. تلاقيه بيعمل اللي قدامه عاوزه قبل حتى ما يطلبه عشان بس يتجنب غضبه. ده مش كرم أخلاق خالص، ده استعباد ذاتي مبرمج جوه المخ. بالظبط كده، استعباد ذاتي عشان يفضل عايشه في أمان. الصورة كده بقت واضحة جدا للناس، بس في نفس الوقت مرعبة ومخيفة. احنا كده قدام استراتيجيات دفاعية كانت بتنقذ البني آدم زمان وهو صغير، بس دلوقتي عمالة تدمر علاقاته وحياته وشغله. عشان كده لازم نتحرك للجزء العملي. إزاي نطلع من الدوامة دي؟ أيوة، ده ينقلنا للجزء الأهم في دردشتنا. الكاتب بقى مقدم لنا إيه أدوات أو روشتات عشان نفرم اللوزة الدماغية دي ونوقف الاسترجاع العاطفي. الكاتب قدم روشتة عملية جدا وسماها ال13 خطوة لإدارة الاسترجاع العاطفي. الخطوات دي مش كلام تنمية بشرية، دي متصممة خصيصا عشان ترجع تشغل القشرة الجبهية اللي هو الجزء العقلاني في المخ وتطفي جهاز الإنذار. طب إيه أهم خطوة فيهم؟ أول وأهم خطوة هي إن الشخص يسمي اللي بيحصل، يعني يقول لنفسه بوضوح وبصوت مسموع جواه: أنا دلوقتي في حالة استرجاع عاطفي. يعترف باللي بيحصل. بالظبط، يقول أنا حاسس بخوف، بس المشاعر المرعبة دي من الماضي مش من الحاضر، واللحظة اللي أنا فيها دلوقتي ما فيهاش أي خطر حقيقي. الخطوة دي بتعمل زي مسافة فورية بين الإنسان وبين الخوف اللي جواه، بدل ما يكون غرقان فيه ومش شايف غيره، صح؟ دي حقيقة بتفصله عن الخوف وتخليه يراقبه بدل ما يعيشه. طيب، عشان ندي للناس مثال عملي من حياتنا العادية عشان الصورة توضح أكتر. تخيلوا معايا موظف قاعد في شغله، مديره بعت له إيميل فيه تعديل بسيط جدا على شغله هو عمله. فجأة الموظف ده يبدأ يعرق، ضربات قلبه تزيد جدا بشكل يخض، ويحس بإحساس ساحق إنه فاشل وإن مستقبله ضاع وهيطرد من الشركة. الموظف ده كده في نص الفلاش باك، اللوزة الدماغية أخدت السيطرة. أيوة، هنا بقى يقدر يطبق الخطوات دي إزاي؟ يقف وياخد نفس ويقول لنفسه: دي مشاعر قديمة، أنا دلوقتي شخص بالغ عندي خبرة، والمدير ده مش المدير ده مش والدي اللي كان بيعاقبني بقسوة على أي غلطة صغيرة. المثال ده عبقري لأنه بيشرح كمان الخطوة السابعة في الروشتة بامتياز، وهي فكرة الرجوع للجسم. الرجوع للجسم يعني إيه؟ وقت الفلاش باك الإنسان بينفصل عن جسمه تماما، ما بيحسش بأطرافه، فالتنفس العميق والبطيء وإرهاق العضلات بوعي دي مش مجرد نصايح استرخاء عامة بنسمعها في جلسات اليوجا، دي رسائل بيولوجية بنبعتها للوزة الدماغية. بنقول لها إيه؟ بنقول لها اطمني. بنقولها بما إن عضلاتي مش مشدودة وبما إني بتنفس بهدوء وعمق، يبقى أكيد مفيش أسد بيجري ورايا، تقدري تطفي الإنذار دلوقتي وترتاحي. يا سلام. ولما الإنذار ده بيطفي والجسم بيهدى شوية، بيظهر التحدي التاني الأكبر، اللي هو الصوت الداخلي. بالظبط، الصوت الداخلي أو الناقد الداخلي اللي ما بيرحمش. الكاتب بيقترح أداة عشان نحجم بيها الناقد الداخلي ده، بس الأداة دي أنا محتاجة أقف معاك وأعرضها شوية بصراحة. اتفضلي عارضي براحتك. الكاتب بيقول إننا نوقف الأفكار السلبية دي باستخدام الغضب. طب إزاي؟ إحنا طول عمرنا بنسمع إن الغضب ده شعور سام ومؤذي وممكن يدمر صحة أي شخص، فما بالك بشخص أصلاً بيعاني من صدمة نفسية وهش من جوه؟ هل منطقي إني أقول له استخدم غضبك؟ ده مش ممكن يخليه غير متزن أكتر؟ اعتراضك ده منطقي جدا ودايما بيطرح نفسه لما حد بيقرا الكتاب ده أول مرة، بس الكاتب بيشرح آلية مختلفة تماما للغضب هنا. آلية مختلفة إزاي؟ احنا ما بنتكلمش عن الغضب العشوائي الموجه للناس في الشارع أو للزملاء في الشغل، احنا بنتكلم عن الغضب الحمائي أو الغضب الصحي. الغضب الصحي؟ أيوة، الأطفال اللي تعرضوا للإساءة أو الإهمال اتمنعوا تماما وهم صغيرين من التعبير عن غضبهم أو إنهم يدافعوا عن نفسهم. فاللي بيحصل إيه؟ إن طاقة الغضب دي ما بتتبخرش في الهواء، بتفضل محبوسة جوه. بتلف وتضرب لجوه، وبتتحول هي للناقد الداخلي اللي بيجلد في الشخص طول الوقت. فلما الكاتب يطلب مننا نوجه الغضب ده لبره ونقول للناقد الداخلي: اسكت، أو كفاية، أنا مش هسمح لك تكلمني كده تاني، هو هنا بيعمل إعادة برمجة للمسارات العصبية في المخ. بيسترد حق الدفاع عن النفس اللي اتسلب من الشخص ده وهو طفل. بالظبط، وده بيخفف الضغط الداخلي بشكل ملحوظ وبيكسر دايرة الخجل السام دي تماما. بيسموه أسلوب إيقاف التفكير أو الثوت ستوبينج. التفسير ده بيغير النظرة للموضوع تماماً. ده معناه إننا ببساطة بنعيد توجيه المواسير اللي كانت بتسرب سموم جوانا وبنخليها تصب لبره بدل ما تأذينا. بالظبط كده، بننظف نفسنا من جوه. ومن هنا بقى ننتقل لأداة نفسية تانية الكاتب اتكلم عنها، وهي فكرة الخيال أو عملية الإنقاذ بآلة الزمن، التايم ماشين ريسكيو. دي أداة قوية جدا. بصراحة أنا لما قريت عن الأداة دي حسيت إنها خيالية شوية، أو أقرب لقصص الخيال العلمي والفانتازيا. يعني إني أغمض عيني وأتخيل إني بسافر بالزمن. هل المخ البشري فعلاً بيتأثر بسيناريوهات خيالية بالشكل ده وبيعتبرها علاج حقيقي؟ هي ممكن تبان كأنها مشهد درامي من فيلم فعلا، بس من الناحية العصبية والنفسية البحتة، العقل الباطن ما بيقدرش يفرق بشكل كامل بين حدث حقيقي حصل فعلا وبين خيال انت بتعيشيه بكل حواسك ومشاعرك. يا خبر، العقل الباطن بيتخدع للدرجة دي؟ أيوة، الفكرة في تمرين آلة الزمن إن الشخص بيرجع بذاكرته لموقف محدد جدا كان بيتعرض فيه للأذى وهو طفل صغير، بس المرة دي بقى مش بيرجع كطفل مرعوب ومغلوب على أمره. بيرجع بشخصيته الحالية. بالظبط،
بيرجع كشخص بالغ قوي وقادر يحمي. بيتخيل مثلا إنه بيفتح باب الأوضة، بيدخل، بيقف بين الطفل اللي هو كأنه وبين المعتدي أو الشخص اللي بيأذيه، وبيقول له بمنتهى القوة والصرامة: ابعد عنه، أنت مش مسموح لك تلمسه أو تكلمه بالطريقة دي أبدا. وبعدين ياخد الطفل ده ويخرجه المكان آمن، صح؟ أيوة، التمرين ده بيبني حاجة أساسية جدا في التعافي النفسي، اسمها السيلف أويرنج أو الرعاية الذاتية للطفل الداخلي. ده بيدي العقل الباطن جرعة الأمان والحماية اللي اتحرم منها وقت ما كان محتاجها. وبيوصل رسالة طمأنينة للطفل الداخلي: أنا هنا دلوقتي، أنا كبرت، وأنا اللي أحميك من هنا ورايح. التفاصيل اللي بتشرحها دي بتوضح قد إيه الكتاب ده دسم ومليان طبقات نفسية عميقة وأدوات محتاجة مجهود ووقت، وده بيخلي أي حد بيسمعنا يسأل نفسه سؤال مهم: إيه هو؟ كتاب بالتقل ده مليان مشاهد ومواجهات ومشاعر مكبوتة ممكن تطلع، إزاي الواحد يقدر يقراه ويستخدمه من غير ما يحس إنه غرقان في كمية معلومات وذكريات صعبة ومؤلمة جدا؟ يعني هل المفروض الواحد يمسكه من الجلاد للجلاد زي أي رواية عادية؟ سؤال ممتاز. بيت ووكر كان معالج نفسي، كان ذكي جدا، وعارف إن قراءة كتاب عن الصدمات ممكن في حد ذاته يكون محفز للصدمة أو تريجر. أيوة، الواحد ممكن ينهار وهو بيقرأ أصلا. عشان كده نصيحته كانت واضحة وصريحة في أول الكتاب: الكتاب ده مش للقراءة الخطية من الغلاف للغلاف، أنت بتتعاملي معاه كأنه صيدلية. صيدلية إزاي؟ يعني الواحد يفتح الفهرس، يبص على العناوين، ويختار الفصل اللي بيوصف الوجع اللي هو حاسس بيه في اللحظة دي بالذات. يعني لو الشخص حاسس إنه بيجلد ذاته طول اليوم ومش راحم نفسه، يفتح فصل الناقد الداخلي. بالظبط. ولو حاسس إنه بيجي على نفسه عشان يرضي مديره أو شريكه بزيادة، يقرأ عن استجابة الفون اللي شرحناها. وفي نصيحة كمان في منتهى الأهمية قالها: إيه آية؟ قائمة ال13 خطوة للتعامل مع الفلاش باك اللي اتكلمنا عنها دي لازم تتطبع وتكون معاك في كل حتة، يحطها في المحفظة مثلا أو على المكتب قدامه. أو خليها خلفية على شاشة الموبايل. لأن زي ما اتفقنا، وقت اختطاف اللوزة الدماغية الجزء المنطقي في المخ بيقفل تماما. مستحيل تفتكري أي حاجة قريتيها في كتاب. فالورقة دي بتكون هي حبل الإنذار اللي بيشد الواحد للواقع تاني. أيوة، بتفوقه. طيب واحنا بنتكلم عن التعافي بقى، الكاتب فتح باب لموضوع ناس كتير بتخاف منه وبتهرب منه، وهو الحزن أو الحداد، الجريفنج. احنا دايما بنقول للناس تجاوز، انسى، عيش حياتك، اللي فات مات. لكن الكاتب بيشوف إن العياط والحزن على الطفولة اللي ضاعت دي مش علامة ضعف أبدا، وإنما دي أداة علاجية جبارة. الحزن هو صمام الأمان الحقيقي. كتير مننا بيتربى على إن البكاء على الماضي معناه إنك عايش في دور الضحية وما بتتحركش لقدام. الرجالة بالذات بيتقال لهم الكلام ده كتير: عيب تعيط. للأسف. بس الحقيقة إن الحداد على الحب والأمان اللي الشخص ما تلقاهوش من أهله، والاعتراف الصادق بحجم الخسارة دي، هو اللي بينظف الجرح من جوه. يعني المشاعر المكتومة لو ما عيطناش عليها بتفضل موجودة زي السم في الجسم؟ أيوة، بتفضل تلف في الجسم وتطلع في صورة أمراض عضوية أو نوبات فزع، بانيك اتاكس. السماح للنفس بالحزن بيحرر الطاقة دي، وبيخلي الجرح يقفل على نظافة مش على التهاب وصديد. كلام مهم جدا ومريح. ومهم كمان نأكد للناس إن التعافي مش خط مستقيم بيطلع لفوق بس. نهائي. التعافي عامل زي موج البحر. بالظبط، في أيام الواحد هيحس إنه حقق إنجاز عظيم وبقى كويس جدا، وأيام تانية ممكن يحصل موقف بسيط جدا يرجعه يحس إنه لسه في نقطة الصفر ومفيش فايدة. الصبر هنا مش رفاهية، ده شرط أساسي في الرحلة. الصبر والرحمة بالنفس. طيب بعد الرحلة العميقة دي جوه تفاصيل الكتاب والروشتات اللي فيه، خلينا نلخص للناس أهم 3 أفكار رئيسية لازم أي حد بيسمعنا ياخدهم معاه، حتى لو نسي كل التفاصيل البيولوجية والنفسية اللي احنا شرحناها دي. الصدمة المعقدة مش تشوه في شخصيتك ولا عيب فيك، دي مجرد استجابات ذكية جدا مخك اتعلمها عشان يعيش في ظروف قاسية. وزي ما اتعلمت استراتيجيات البقاء دي، العقل البشري مرن وقادر يتعلم استجابات تانية صحية وتناسب حياتك دلوقتي. الصوت الداخلي القاسي اللي دايما بيقلل منك وبيكسر مقاديفك ده مش صوتك الحقيقي ولا دي حقيقتك، ده مجرد صدى للإساءة والإهمال اللي اتبرمجت عليهم، وتقدر توقفه وتتصدى ليه باستخدام الغضب الصحي اللي بيحميك ويرسم لك حدودك. التعافي مش سحر ومش هيحصل في يوم وليلة. مفيش حاجة اسمها زرار بندوس عليه فنبقى سعداء طول الوقت. التعافي رحلة محتاجة صبر، محتاجة ممارسة، وإنك تسمح لنفسك تحزن وتعيط على اللي فات، لأن ده جزء أساسي من العلاج وتفريغ الألم. تلخيص ممتاز. وعشان نختم الحوار ده، أنا حابب أسيب فكرة أخيرة كده تفضل ترن في تفكير الناس بعد ما نخلص كلامنا. أكيد، اتفضل. زي ما بدأنا كلامنا بإننا نبص للمشاكل كقوة خارقة، إيه اللي ممكن يحصل لو بدل ما البني آدم يفضل يجلد نفسه ويكره الأسلحة اللي كان بيستخدمها دي، سواء كانت العزلة أو الشغل المفرط أو حتى الاسترضاء، لو بس خد لحظة وشكر الأسلحة دي؟ يشكرها؟ أيوة، تخيلي لو كلمتي آليات الدفاع بتاعتك وقلتي لها: أنا بشكرك إنك حافظتي عليا وخليتيني أعيش لما كنت طفل ضعيف ومفيش حد بيحميني. أنتي أديتي مهمتك بامتياز، بس أنا دلوقتي كبرت وبقى عندي قدرة أحمي نفسي بطرق أحسن، فأنتي تقدري تتقاعدي وترتاحي. يا سلام. الفكرة دي بتنقل الإنسان من حالة الحرب الأهلية اللي دايرة جوه نفسه دي لحالة من السلام والتصالح الكامل مع الماضي. بالظبط، التصالح هو بداية الشفاء. النهاية دي بصراحة بتلخص فلسفة الكتاب كله.
إننا نبطل نحارب نفسنا ونبدأ نفهمها ونطبطب عليها. نرجع للمشهد اللي رسمناه في الأول خالص، الشخص اللي عايش في أمان بس لسه بيتفزع من قفلة الباب. يمكن ياخد وقت طويل عشان جهازه العصبي يصدق إن الحرب فعلا خلصت، بس مع الوقت وبتطبيق الأدوات اللي اتكلمنا عنها وتفهم الآليات اللي بتحصل جوه مخه، هيقدر في يوم من الأيام ينام نوم عميق وهو مطمن وعارف إن التهديد ما بقاش موجود. بنتمنى لكل اللي بيسمعونا رحلة تعافي آمنة مليانة وعي وصبر وسلام داخلي حقيقي يطفي أي خوف قديم.